الصحاب اللي صاحبتهم يفضح امهم شو طلعوا ساقطين. ولك اسمع مش فاكر ليكم موقف على سن الجدع انا يكرف فعلا سكتكوا تخوف ربنا يبعدكم عني. امي دايما تدعي لي ان انا ربنا يهديني وعن مناظركم يحميني. يديك الصحة يا امي وبوجه كلمة لصاحبي اللي دماغه شغالة في الهلوسة. ياض لو مش هتكون راجل خليك حتى مرة كويسة.